مسلمين بالصين. ايه شو بنقول له؟ هدول توع الصين بيدبحون شبابنا مسلمين، بيدبحوهم. لازم نقطع كل شيء في مدارس صينية، ما بدنا شيء. كل مسلم شريف لازم ما يجيب صينية. انت كنت هناك على كل البلدان. إذا أنا كنت هناك شو بدك تعمل؟ بدبحهم كلهم. لمين؟ لا هدول الصينيين. نصر بدبحهم كلهم. نصر لاخواتنا المسلمين. بتمنى من الشباب، شباب طرابلس كله، كل المناطق، البضاعة الصيني. بس هيك؟ ايه. يلا سلام. بتمنى منكم. السلام عليكم.